لا تخرجنا من رمضان إلا وقد أصلحت حالنا وأسعدت حياتنا وغفرت ذنوبنا وتقبلت طاعاتنا واستجبت دعاءنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تجعل في قلوبنا غلا على أحد من المسلمين ولا تجعل في قلب أحد من المسلمين غلا عليهم. اللهم ارحم ضعفنا وفرج همنا واجبر كسرنا وأمطرنا برزق من عندك لا منة